عايزين ناخد بالنا من الاخطاء اللي ممكن تقع وانت بتتعامل مع الليست في البايثون. اول حاجه احنا محتاجين نعرفها ان مش معنى ان تو lists في وقت ما عندهم نفس الاليمنتس ان هما الاثنين بيشاوروا على نفس المكان في الميموري. يعني زي مثلا L1 هتساوي 1 2 3، L2 هتساوي 1 2 3. لو طبعا L1 1 2 3، لو طبعا L2 هتديني 1 2 3. طيب انا هغير الاليمنت رقم الاندكس 0 في L1 واخليه 5. لو طبعا L1 5 2 3، لو طبعا L2 1 2 3. فهو مش معنى ان هم كانوا بداوا بنفس الفاليو ان هم هيشاوروا على نفس المكان في الميموري، لا خالص. كل واحده منهم ليها المكان الخاص بيها في الميموري لوكيشن وبتتعامل معامله مختلفه طول فتره البرنامج. في بقى ايه نوع تاني، ان انت تيجي تقول لي مثلا ان L1 بتساوي 4 5 6 وان L2 بتساوي L1. فL1 هنا 4 5 6 وL2 برضو كام 4 5 6، ولكن هنا L2 بتشاور على نفس الميموري لوكيشن اللي L1 بتشاور عليه. يعني انا دلوقتي لو غيرت اي اليمنت جوه L1 هيرفلكت في L2. طيب تعال نجرب. لو قلت مثلا L1 اوف 1 اللي هو اللي موجود دلوقتي فيه 5 هيساوي 10، وقلت هنا L1 فبقت 4 10 6، هل انا جيت دلوقتي جنب L2؟ لا. فL2 منطقيا المفروض ان هي يكون قيمتها كام دلوقتي 4 5 6، ولكن لو انا جيت طبعت L2 هلاقيها 4 10 6، لان هنا انا ما عملتش كوبي من L1 وعملت لها اساينيشن في L2. when it comes to list وبتخلي list تساوي list، فانت مش بتعمل كوبي، انت بتخلي L2 بتشاور على نفس الميموري لوكيشن اللي L1 بتشاور عليه. يعني زي مثلا لو انا جيت هنا قلت ان L2 اوف 2 اللي هو دلوقتي موجود فيها 6 خليتها تساوي مثلا 0، وجيت طبعت L2 فخلاص 4 10 0، وطبعت L1 برضو هلاقيها ايه 4 10 0، لان هما الاثنين بقوا حاجه واحده، الاثنين بيشاوروا على نفس الميموري لوكيشن. طيب تعال نكريت برضو L1 هنخليها تساوي 10 20 30. طيب L2 هنخليها بقى بتساوي ايه L1 برضو انا عايز اعمل L2 بتساوي كوبي من L1، مش بتشاور على نفس الميموري لوكيشن. يعني دلوقتي انا هاخد نفس الكوبي بس لو غيرت في L1 مش هيسمع في L2 لان الاثنين مش بيشاوروا على نفس المكان. فانا بكل بساطه هعمل ايه هفتح سكوير براكت. طيب لما احنا كنا بنحاول نعمل سلايسنج، لما كنا بنسيب اول اندكس فاضي فده معناه ان انت هات من الاول، لما كنا بنسيب اخر اندكس فاضي معناه ان انت هات لحد الاخر، فدي معناها ان انت بتقول له هات له الليست كلها كوبي. طيب اطبع يلا L1 10 20 30، اطبع L2 10 20 30. لو غيرنا بقى حاجه في L1، يعني مثلا لو خليت L1 اوف 0 بيساوي 99 وطبعت L1 99 20 30، لو جيت بقى طبعت L2 بعد ما انا عملت الكوبينج سينتاكس دي هلاقيها زي ما هي 10 20 30. ليه؟ في الحاله دي الاثنين مش بيشاوروا على نفس الميموري لوكيشن. هنكرييت L1 بيساوي 5 سالب 2 10، وهقول له ايه ان L2 بيساوي L1 دوت سورت. فلو طبعنا دلوقتي L1 سالب 2 5 10، ولكن لو طبعنا L2 مش هنلاقي حاجه. ليه؟ لان L2 هنا هي بقت الريتيرن بتاع اللي بعد يساوي، فاللي بعد يساوي ايه L1 دوت سورت، فهي L1 هي list دوت سورت فانكشن حصل لها سورت وغيرت قيمه L1، والفانكشن انتهت من غير ما تريتيرن الكوبي من L1 الجديده. فايه اللي حصل هنا ان L1 اتغيرت قيمتها عادي ولكن L2 بقت نون. طب انا عايز احل المشكلتين دول. المشكله ان انا الاول انا مش عايز اغير اصلا قيمه L1، المشكله الثانيه ان انا عايز اخلي L2 هي عباره عن ايه sorted version من L1. طيب يبقى الحل هنا ايه ان احنا نستخدم ايه sorted. لو انا قلت ان L1 هتساوي 5 سالب 2 10، L2 هتساوي ايه sorted L1. هنا ايه اللي هيحصل L1 اتبسط لفانكشن sorted هيحصل لها sort من الاصغر للاكبر، هترجع كوبي، الكوبي دي هتبقى مساويه لقيمه L2، فبالتالي L2 بقت ايه هي sorted فيرجن من L1. طب L1 زي ما هي 5 وسالب 2 و10، لو طبعا L2 سالب 2 5 10. بس محتاجين بقى ايه نركز في الميتويشن والاليزنج، امتى اخد كوبي امتى ما اخدش كوبي، امتى الليست دي بتشاور على نفس الميموري لوكيشن بتاع الليست الثانيه، هل انا محتاج ده اصلا ولا مش محتاجه. هو ده اللي انا كنت محتاجك تتعلمه من الفيديو ده.